دابا كون راجل كون راجل غطي مراتك هاد الشيء اللي لقيتو باش تكونوا رجال ياك كون راجل كون راجل واحترم مراتك احترم بنتك احترم كاع العيالات كلهم ديال المغرب وديال الخارج احترم مراتك عاونها شجعها في الخدمه ديالتها الا بغات تخدم ما تقولهاش سيري بقى في الدار قلتي في الدار في الدار عاونها ماشي هي اللي خصها ضروري تدير تقضيه وتطيب ودير الميناج وتقابل الدراري ودير كلشي وانت تجي وتكمش تفرش التلفازه وتنعس وتبقى كلشي موجود عاونها كن راجل عاون مراتك دير حتى هي المشاريع ديالها كن مثل كن مثل لولادك وبناتك كن راجل كون راجل ما تقولش ليها اجي هنا ما تخدميش ديري هنا ما تلبسيش ما تفعليش الا بغات تحط الزيف تحط الزيف الا بغات تحط المايو تحط المايو كون راجل احترمها احترمها كون راجل فيق في الصباح سير تخدم خلص الضريبه ديالك شارك في المستقبل ديال المغرب كون راجل هادي تسمى كون راجل كون راجل كون مثل ولادك يشوفوا فيك يكونوا فخورين حتى انت تفتخر بهم كون راجل كون راجل احترم حتى مدينتك وبلادك ما تبوش في الطريق وتفل في الطريق وتلوح الزبل في الطريق حتى سايق مرسيدس ومازال كتلوح قرعه ديال الكوكا من الشرجم كون راجل هادي كتسمى كون راجل انت ما لقيتي خلي العيالات يعيشوا ترانكيل كون راجل الا شفتي واحد البنت بركه من بس بس مش مش مياو مياو خليها ترانكيل كون راجل كون راجل هاتي كتسمى كون راجل ولكن باش تجي وتفرض عليها تلبس ولا ما تلبس تخدم ولا ما تخدمش هاتي ما كيتسماش كون راجل كون راجل هي احترمها وإلا شفتي شي حاجة اللي ما عجباتكش كون راجل دور وجهك وزيد طريقك كون راجل وبركة بسالات شنو نظرك يا سعيد كون راجل كون راجل واش كون راجل هي سير غطي مراتك لا لا ماشي هي هادي كون راجل كون راجل هي احترم مراتك وبناتك والعيالات كاع كلهم في الزنقه خليهم ترانكيل فيهم خواتاتنا فيهم مراواتنا فيهم رجال احنا الرجال خصنا نكونوا تنحتارمهم ماشي فيما مشيتي خاص يكون الاحترام في الزنقه ولا في الدار ولا فيما مشيتي فيما مشيتي هذا كيتسمى كون راجل هذاك اللي كيقول سير غطي مراتك ولا ما تخليهاش تخدم ولا ما تخليهاش تخرج هادي ما كيتسماش راجل هادي كيتسمى شي واحد اللي مخلوع خاص يكون راجل تيتيق في مرتو ومرتو حتى هي تيتيق فيه ماشي الرجوله راه خاصو هو اللي خلقها فيها هي باش هي تتقول لي بحال راجل معاه وبيناتهم يتفاهموا بيناتهم يتفاهموا الحوار حيت يكون حوار ماشي تا من الاول ملي يوقع المشكل عاده باش يقول لك ما مرض برافو عليك برافو حيت هذيك الحريه ديال المراه وحياتها وحتى هي عندها الكلمه ديالتها وما عندناش الحق اي واحد حتى واحد ما عنده الحق باش يجي يقول ما ديريش ولا ديري هذه كيتسمى كون راجل كون راجل واحترم يعني كلشي ماشي العيالات والنساء كلشي من الوزير للمربي والدراري وكلشي هذه كيتسمى كون راجل ياك سعيد رجوله الرجوله اللي كيحترموا الناس ماشي كيرفضوا عليهم وكيقولوا لهم رجوله في الدم علي برافو